وقفتي معايا قبل في مرض محمد الله يرحمه، بعد الموت، بعد وقفتي مع ولدي، وقفتي في اصعب الاوقات. سمتك. ماشي خسارة، ماشي خسارة كاع، ماشي خسارة، ماشي خسارة. ربي يشافيك، ربي يخليك لينا، ربي يطول في عمرك. ان شاء الله احنا والجميع، ان شاء الله احنا راكي وجميع واقفة معانا. المسلمين راكي كاع. واقفة مع ولدي، ربي يعطيك صحتك. ماشي خسارة، هذاك ولدي، هذاك عيني، هذاك محمد اللي بقى كي بكري كي اليوم تاني انتي بنتي. وقفتي لي مع ماما، وقفتي لي. ماشي خسارة، ما تهضريهاش هذه، ما تقوليهاش كاع، نسايها انا يا مان. كانت ماما تجيب ليها ال plat عندها، تجيب لها الماكلة عندها، تجيب. معليش، ماشي ما خسارة. ننساش. الله عمري ما يسمح لها، ننساش الله الخير يسمح لها، تاعك. الله يسمح لها، الله يسمح لها. ربي يشافيك، ربي آمين. يطول في عمرك ان شاء الله يا رب. انت تاني ربي يعطيك صحتك وربي يلقيك بولد الحلال، مازلتي صغيرة، وربي يحفظك ان شاء الله ويحفظ وليدي ويحفظ خواتاتك تاني. ما تبكيش حبيبي، ما تبكيش، راني هنا. عليك تبكي. خالتي ما فاتحة تبكيش وش تقولي ماما. لنا على حاجة؟